السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحاولوا نديروا لاباج 40 ديما شابيتر 4 اللي هو masse des liquides et des solides. دونك اكتيفيتي 2 سبق لينا درنا لاكتيفيتي 1. اليوم غنديروا لاكتيفيتي 2. نحاولوا نشوفوا هاد لي زيماج. كيبان لنا هنايا دي بالونس، ثلاثه الاشكال ديال لي بالونس. هذا كيتسمى بالونس الكترونيك لافيش لا فالور دو لا ماس. كتكتب لنا هنا لا فالور ديال لا ماس ديال لوبجي ا بوزي. هاد لا بالونس هذا كيتسمى بالونس دو روبيرفال، وهاد لا بالونس كيتسمى لا بالونس دو تريبوشي. هنايا عندنا بواط دو ماس ماركي. Qu'est-ce que ça veut dire boîte de masse marquée؟ يعني كاين عندنا هاد لا ماس مثلا اللي هزيناها كنلقاو فيها لا ماس ديالها ماركي مكتوبه فوقها. مثلا الا كان ديال 50 غرام تتكون مكتوبه 50 غرام، حتى 20 غرام مكتوبه 20 غرام، 100 غرام مكتوبه 100 غرام، وحتى مثلا ديال 1 غرام مكتوبه 1 غرام. ماس ديفيزيونير، لي ماس ديفيزيونير سو سون دي ماس اللي هما تيكونوا صغارين بزاف، تيكونوا تري فيبل. دونك غنحاولوا نجاوبوا على هاد لي كيسيون. جو ريبون aux questions. Pour mesurer la masse d'un objet, on utilise une balance. Donc l'appareil utilisé pour mesurer la masse d'un objet est la balance. Quels sont les différents types de balance que tu connais؟ دونك شنو هما الاشكال ديال والانواع ديال لي بالانس اللي كتعرف؟ من خلال الصوره نقدروا نذكروا غير هاد ثلاثه الاشكال. كاين بالانس الكترونيك، هذا هو اخر ما كاين في لي بالانس. بالانس دو روبيرفال هو موديل قديم بزاف، وبالانس تريبوشي تا هو الشكل ديالو قديم. لا بالانس اللي كيخدموا به الناس حاليا بزاف هو لا بالانس الكترونيك. علاش؟ لانه هو تيكون بلو بريسيز. دونك كجواب على هذا السؤال بي، اش غنقولوا على السؤال ا؟ غنقولوا لي ديفيرون تيب دو بالانس سون بالانس الكترونيك، بالانس دو روبيرفال et balance trébuchet. La question B: de quoi as-tu besoin pour mesurer la masse d'un objet à l'aide d'une balance de Roberval? Donc عندنا واحد l'objet وبغينا on veut déterminer la masse de cet objet à l'aide de la balance de Roberval. Donc شنو غادي نحتاجو؟ ضروري خصنا لي ماس ماركي. اذا باش نعبر واحد لا ماس، مثلا عندنا واحد التفاحه بغينا نعبروها بهاد لا بالانس دو روبيرفال، ضروري غادي نحتاجو لي ماس ماركي. ماشي بحال هنا في لا بالانس الكترونيك ما كنحتاجوش لي ماس ماركي، هنا كنحتاجو لي ماس ماركي، وهنا كنحتاجو لي ماس ديفيزيونير. Donc de quoi as-tu besoin pour mesurer la masse d'un objet à l'aide d'une balance de Roberval? Car réponse à la question: pour mesurer la masse d'un objet à l'aide d'une balance de Roberval, on a besoin de quoi? Des masses ou là de boîtes de masse marquées. La question c'est: que signifie le mot masse marquée? C'est-à-dire qu'est-ce que ça veut dire une masse marquée? Une masse marquée, c'est-à-dire sa masse est marquée sur lui-même, sur elle-même. Donc la masse ديالها كتكون مكتوبه كما سبق قلنا هنا. مثلا الا خديت هاد لا ماس هادي كنلقى انها مكتوبه مثلا فيها 20 غرام، صافي ان هاد لا ماس هاد القطعه هادي لا ماس ديالها هي 20 غرام. خديت مثلا هاد القطعه لا ماس ديالها تتكون مكتوبه فيها الي ماركي، داكشي علاش كتسمى لا ماس ماركي. دي de quoi as-tu besoin pour pouvoir utiliser la balance trébuchet? Donc شنو الفرق بعدا بين لا بالانس دو روبيرفال et la balance trébuchet؟ هاد لا بالانس تريبوشي كان كيتستعمل
باش كنعبرو لي زوبجي اللي عندهم دي ماس فيبل. مثلا تقريبا كانوا كيستعملوا مثلا اصحاب الذهب، هذوك اللي كيبيعوا الذهب كانوا كيستعملوه بكري، ولكن غالبا دابا ولاو كيستعملوا غير هاد لا بالانس الكترونيك. دونك هاد لا بالانس، الفرق بين لا بالانس دو روبيرفال و لا بالانس تريبوشي هو ان لا بالانس دو روبيرفال كيعبرنا لي ماس اللي هما تيكونوا كبارين شويه، مثلا 1 كيلو باغ اكزومبل 500 غرام اكسيتيرا. ولكن فاش كيكون عندنا دي ماس اللي هما تري فيبل تنحتاجو هاد لا بالانس تريبوشي. وباش نعبرو اون ماس بور ميزوري لا ماس دان اوبجي à l'aide de cette balance on a besoin des masses divisionnaires يعني حيت هو كيعبر دي ماس اللي هما تري فيبل. دونك هاد لي ماس ديفيزيونير هما لا ماس ديالهم تيكونوا تري فيبل، حتى هما تتكون مكتوبه عليهم شحال لا فالور ديال لا ماس ديالهم تتكون مكتوبه عليهم ماركي، كتكون ماركي عليهم. Donc pour utiliser